अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ाल الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة ونرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون نظيرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا طبرنا تدبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا هذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنا أسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا الله أكبر تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها سما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما
उलाइका युजज़ौनल गुरफ़ता बिमा सबरू व युलक़ौना फ़ीहा तहिय्यतन व सलामा खालिदीन फ़ीहा हसुनत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा क़ुल मा यअबअु बिकुम रब्बी लौला दुआउकुम फ़क़द कज़्ज़बतुम फ़सौफ़ यकूनु लिज़ामा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तासीम मीम तिल्का आयातुल किताबिल मुबीन लअल्लक बाक़िउन नफ़्सक अल्ला यकूनु मुमिनीन इन नशअ नुनज़्ज़िल अलैहिम मिनस समाई आयतन फ़ज़ल्लत अअनाक़ुहुम लहा ख़ादिईन वमा यअतीहिम मिन ज़िक्रिन मिनर रहमानि मुहदथिन इल्ला कानू अन्हु मुअरिदीन फ़क़द कज़्ज़बू फसयअतीहिम अंबाउ मा कानू बिही यस्तहज़िऊन अवलम यरौ इलल अर्दि कम अंबतना फ़ीहा मिन कुल्लि ज़ौजिन करीम इन्न फ़ी ज़ालिका लआयतन वमा कान अक्सरुहुम मुअ्मिनीन व इन्न रब्बक लहुवल अज़ीज़ुर रहीम। वइज़ नादा रब्बुक मूसा अन इतिल क़ौमज़ ज़ालिमीन क़ौम फ़िरऔन अला यत्तक़ून क़ाल रब्बी इन्नी अख़ाफ़ु अन युकज़्ज़िबून वयज़ीक़ु सदरी वला यंतलिक़ु लिसानी फ़अरसिल इला हारून वलहुम अलय्य ज़ंबुन फ़अख़ाफ़ु अन यक़्तुलून क़ाल कल्ला फ़ज़हबा बिआयातिना इन्ना मअकुम मुस्तमिऊन फ़अतिया फ़िरऔन फ़क़ूला इन्ना रसूलु रब्बिल आलमीन अन अरसिल मअना बनी इस्राईल क़ाल अलम नुरब्बिक फ़ीना वलीदन वलबिस्त फ़ीना मिन उम्रिक सिनीन वफ़अलत फ़अलतक अल्लती फ़अलत वअन्त मिनल काफ़िरीन क़ाल फ़अलतुहा इज़न वअना मिनद्दाल्लीन फ़फ़ररतु मिनकुम लम्मा ख़िफ़्तुकुम फ़वहब ली रब्बी हुक्मन वजअलनी मिनल मुरसलीन वतिल्क निअमतुन तमुन्नुहा अलय्या अन अब्बत बनी इस्राईल क़ाल फ़िरऔन वमा रब्बुल आलमीन क़ाल रब्बुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा इन कुंतुम मूक़िनीन क़ाल लिमन हौलहु अला तस्तमिऊन क़ाल रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुमुल अव्वलीन क़ाल इन्न रसूलकुम अल्लज़ी उरसिल इलैकुम लमजनून क़ाल रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि वमा बैनहुमा इन कुंतुम ताक़िलून क़ाल लइन इत्तख़ज़्त इलाहन ग़ैरी लअजअलन्नक मिनल मस्जूनीन क़ाल अवलौ जि'तुक बिशैइन मुबीन क़ाल फ़अ्ति बिही इन कुन्त मिनस सादिक़ीन फ़अल्क़ा असाहु फ़इज़ा हिय थुअबानुम मुबीन वनज़अ यदहु फ़इज़ा हिय बैज़ाअु लिन्नाज़िरीन क़ाल लिलमलइ हौलहु इन हाज़ा लसाहिरुन अलीम युरीदु अन युख़रिजकुम मिन अर्दिकुम बिसिह्रिही फ़माज़ा तअमुरून क़ालू अर्जिह वअख़ाहु वबअस फ़िल मदाइनि हाशिरीन यअतूक बिकुल्लि सह्हारिन अलीम फ़जुमिअ अस्सहरतु लिमीक़ाति यौमिन मालूम वक़ील लिन्नासि हल अंतुम मुज्तमिऊन लअल्लना नत्तबिअु अस्सहरत इन कानू हुमुल गालिबीन फलम्मा जाअ अस्सहरतु क़ालू लिफ़िरऔन अइन्न लना लअजरन इन कुन्ना नहनुल गालिबीन क़ाल नअम वइन्नकुम इज़न लमिनल मुक़र्रबीन क़ाल लहुम मूसा अल्क़ू मा अंतुम मुल्क़ून फ़अल्क़ौ हिबालहुम वअसिय्यहुम वक़ालू बिइज़्ज़ति फ़िरऔन इन्ना लनहनुल ग़ालिबून फ़अल्क़ा मूसा असाहु फ़इज़ा हिय तल्क़फ़ु मा यअफ़िकून फ़अल्क़िय अस्सहरतु साजिदीन क़ालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन रब्बि मूसा व हारून क़ाल आमनतुम लहु क़ब्ल अन आज़न लकुम इन्नहु लकबीरुकुम अल्लज़ी अल्लमकुमुस्सिह्र फलसौफ़ तअलमून लअुक़त्तिअन्ना अयदियकुम वअरजुलकुम मिन ख़िलाफ़िन वलअुसल्लिबन्नकुम अजमईन क़ालू ला दैर इन्ना इला रब्बिना मुन्क़लिबून इन्ना नत्मउ अन यग़फ़िर लना रब्बुना ख़तायाना अन कुन्ना अव्वलल मुअ्मिनीन वअौहयना इला मूसा अन अस्रि बिइबादी इन्नकुम मुत्तबऊन फ़अरसल फ़िरऔन फ़िल मदाइनि हाशिरीन इन हाउलाइ लशिर्ज़िमतुन क़लीलून वइन्नहुम लना लग़ाइज़ून वइन्ना लजमीउन हाज़िरून फ़अख़रजनाहुम मिन जन्नातिन वअयुनिन वकनूज़िन वमक़ामिन करीमिन कज़ालिक वअौरसनाहा बनी इस्राईल फ़अत्बअूहुम मुशरिक़ीन फलम्मा तराअल जमआन क़ाल अस्हाबु मूसा इन्ना लमुद्रकून क़ाल कल्ला इन्न मइय रब्बी सयहदीन फ़अौहयना इला मूसा अन इद्रिब बिअसाकल बहर फ़न्फ़लक़ फ़कान कुल्लु फ़िर्क़िन कत्तौदिल अज़ीम वअज़लफ़ना सम्मल आख़रीन वअनजयना मूसा वमन मअहु अजमईन ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لي أبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم
وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا قرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا ونؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مسانيع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعوها هضيم وتلحفون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وامطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فاسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الذلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منذرون فبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون
वमा अहलकना मिन क़रियतिन इल्ला लहा मुनज़िरून ज़िक्रा वमा कुन्ना ज़ालिमीन वमा तनज़्ज़लत बिहि शयातीन वमा यंबग़ी लहुम वमा यस्ततीऊन इन्नहुम अनिस सम'i लमअज़ूलून फला तदउ मअल्लाहि इलाहन आखर फतकून मिनल मुअज़्ज़बीन वअन्ज़िर अशीरतकल अक़रबीन वख़्फ़िज़ जनाहक लिमन इत्तबअक मिनल मुअ्मिनीन फ़इन अஸौक फ़क़ुल इन्नी बरीउम मिम्मा तअमलून वतवक्कल अलल अज़ीज़िर रहीम अल्लज़ी यराकहीन तक़ूमु वतक़ल्लुबक फ़िस्साजिदीन इन्नहु हुवस समीउल अलीम हल उनब्बिउकुम अला मन तनज़्ज़लु शयातीन तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़्फ़ाकिन असीम युल्क़ून समअ व अक्सरुहुम काज़िबून वश्शुअराउ यत्तबिउहुमुल गावून अलम तरा अन्नहुम फ़ी कुल्लि वादिन यहीमून वअन्नहुम यक़ूलून मा ला यफ़अलून इल्ला अल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति वज़करुल्लाह कसीरन वंतसरू मिन बअदि मा ज़ुलिमू वसयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लबिन यनक़लिबून बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम तासीन तिल्क आयातुल क़ुरआनि व किताबिम मुबीन हुदन व बुशरा लिल मुमिनीन अल्लज़ीना युक़ीमून अस्सलाता व यु'तून ज़काता व हुम बिल आखिरति हुम यूक़िनून इन्नल लज़ीना ला यु'मिनून बिल आखिरति ज़य्यना लहुम अअमालहुम फहुम यअमहून उलाइका अल्लज़ीना लहुम सूउल अज़ाबि व हुम फिल आखिरति हुमुल अख़सरून व इन्नका लतुलक़्क़ल क़ुरआन मिन लदुन हकीमिन अलीम इज़ क़ाल मूसा लिअहलिही इन्नी आनस्तु नारा सआतीकुम मिनहा बिख़बरिन औ आतीकुम बिशिहाबिन क़बसिन लअल्लकुम तस्क़लून फलम्मा जाअहा नूदिय अन बुरिक मन फ़िन्नारि व मन हौलहा व सुब्हानल्लाहि रब्बिल आलमीन या मूसा इन्नहु अनल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम व अलक़ि असाक फलम्मा रआहा तहतज़्ज़ु कअन्नहा जान्नु वल्ला मुदबिरन व लम युअक़्क़िब या मूसा ला तख़फ़ इन्नी ला यख़ाफ़ु लदय्यल मुरसलून इल्ला मन ज़लम सुम्मा बदल हुस्नन बअद सूइन फ़इन्नी गफ़ूरुर रहीम व अदख़िल यदक फ़ी जैबिक तख़रुज बैज़ाअ मिन गैरि सूइन फ़ी तिस्'i आयातिन इला फ़िरऔन व क़ौमिही इन्नहुम कानू क़ौमल फ़ासिक़ीन फलम्मा जाअतहुम आयातुना मुबसिरतन क़ालू हाज़ा सिह्रुम मुबीन वजहदू बिहा वस्तयक़नतहा अनफुसुहुम ज़ुल्मन व उलुव्वन फ़ंज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुफ़्सिदीन वलक़द आतैना दाऊद व सुलैमान इल्मा वक़ाल अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी फ़द्दलना अला कसीरिन मिन इबादिहिल मुअ्मिनीन ववरिस सुलैमान दाऊद वक़ाल या अय्युहन्नासु उल्लिमना मंतिक़त तैरि व ऊतीना मिन कुल्लि शैइन इन हाज़ा लहुवल फ़ज़्लुल मुबीन वहुशिर लिसुलैमान जुनूदुहु मिनल जिन्नि वल इंसि वत्तैरि फ़हुम यूज़अऊन हत्ता इज़ा अतव अला वादिन नम्ल क़ालत नमलतुन या अय्युहन नम्लु उदख़ुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलैमान व जुनूदुहु वहुम ला यशऊरून फ़तबस्सम ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم الله أكبر قال سننظر وصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظروا ماذا يرجعون قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناذرة بما يرجع المرسلون فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر نفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن يعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا طيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون صدق الله العظيم